المتمرد MC 963. سوريا عما تنزف والوطن عما يبكي. اها، سوريا عما تنزف الوطن عما يبكي. محتار عن من بدي احكي، عن ادلب يلي تدمرت، ولا عن حلب يلي صارت رماد، ولا عن دمعة ام، ولا عن طفل مات. ام الشهيد لا تبكي وهلل بكلماتك، لو وفات ولد واحد يا ما كنا اولادك، يا ما كنا اولادك. بحكي عن حمص يلي بيوتها كلها تهدمت، الشام دمشق درعا حما رقة دير الزور، سوريا كلها تزلزلت، كلها قدام عيني تدمرت. ولا بحكي عن ابن مخيم بردان، ولا بحكي عن ولد جوعان، ولا بحكي عني عن حال بلادي سوريا حزنان. لو حطينا ايدينا بايدين بعض كان كتير تغير الوضع. يا امي يا سوريا ولادي كلها ببلاد برا تضيعت. ما تفكري ابنك ببلاد برا مبسوط، صدقيني من جوا موجوع. فراقي عنك مجبور، كل ساعة وثانية عم حس السنة والشهور، وانا عم فكر على بلادي كيف بدي عود. بدي ارجع شوف البلد، ولا بدي ارجع شوف الخراب، ولا بدي ارجع شوف الدمار. ماسك القلم بايدي وعم اكتب حبر من دم. ابن بلدي لا تحزن، ربنا عالي ما راح ينساك، صدقني يا غالي. ربي يحمي سوريا وكل ما فيها.